كلنا زعلانين وكلنا مأسورين بهالعمل اللي صاير، العمل الشنيع اللي تم عن يدية حزب الله وحركة أمل والدولة، على رأسها ميشيل عون، الله لا يطول بعمره، وأميني بصدرك ما تقطوا شيء. عرفت كيف؟ عندنا دولة مجرمة ظالمة، وحزب الله ظالم، وحركة أمل ظالمة، كلهم ظلام، عبدة كراسي، عبدة أعلام. عالم خربت الدنيا علي، هاي الكلاب اللي عم بتهاوش عبادين رائع. نحن عم نبكي على الدم اللي وقع بالارض، ما حدا حس فينا. يا انجاس عم تبكوا على عالم، عم تصرخوا على عالم احترق، لعنة الله عليكم وعلي لهالعالم، حشا كلمة الله. الله يصطفل فيكم والله كبير عليكم. لعنة الله عليكم وعلى اسيادكم يا انجاس، يا عبادين العملة وعبادين الكراسي. نحن ما دايرين لا على كراسي ولا على مصاري، دايرين على شرفنا يا بلا شرف. يا سيء حسن، يا حسن كسر الله، انت حسن كسر الله، وانت عامل حالك كلام الله، بس الله يصطفل فيك وبأتباعك. واذا انت ما معك خبر تمرينك تحت الارض، اطلع شوف شو عم بيصير. اذا تمرينك وفيق صفا والكلاب اللي وراه، اطلع شوف شو عم بيصير. بس اللي بين منك انك كذاب، تطلع بتوعد وما عم تعمل شيء، يعني انت مانك متخبي، متخبي بس لحتى ما تقتل، خايف على روحك، بس متخبي علينا وعلى وجعنا يا نجس. انت وهذا الكلب اللي جبته عون انجس من بعضكم، لعنة الله عليكم والله يصطفل فيكم. ودمنا غالي، برجع بقولها دمنا غالي، وكلنا علي زايد وكلنا موتى يا خي، عرفانين كل قتالين قتلة وما سألين. هالروح ما بيشيلها الا اللي حطها، ولعنة الله عليكم. يعطيك العافية.